وعلا وعلا. خلاص انا قلعت ال live، ça y est، غير ما تقلعش ال live، انا قلعت. قولوا parce que الغاشي حيدخل. الغاشي حنحلوا دوكا يدخلوا. صح صح. بصح تجي مول العصر، ها روح بصح روح مول العصر، روح. هاو ايه كيف تروح للدويره دير live، ما تروح بوزريعه وتروح للقبو ما تجيش ليا. لا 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 لا، الغاشي كي تجي تجينا ماشي كيف كيف، مهني خلينا منها. صح روح من ذاك، او غير ما تحشيليش حمودي والله غير اجي، والله ما تجيش يا العشية ما ندير live. ما تخلينيش نبلوكيك حمودي، والله غير بلوكيتك في التليفون. صح حلف لي صح. ها يقينا الناس يتسناو. l'équipe بارطاجونا ال live. السلام عليكم خاوتي. طلع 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 خاوتي، السلعة تاع ال promotion، الفيستا، ال gilet، ال boxeur. خاوتي بارطاجونا ال live، كنا في البليده promotion عالمية خاوتي، طيبهم بقوة كما العادة، شرفونا بحضوركم. ويا حنوني ça va لاباس؟ من الآن 10 يدخلوا، من الآن 10. طيبون بقوة خاوتي في البليده، بارطاجونا live l'équipe، كمل فيها حاجة باينة. مرحبا بكم l'équipe، partagez ال live، partagez ال live، partagez ال live، partagez ال live خاوتي، طيبون بقوة في البليده، شرفونا بحضوركم. الفيستا 350، ال gilet 300، عندنا ال boxeur، عاودة دخلت الفيستا في ال grosse H خاوتي، كاع les couleurs كاع les modèles. بارطاجونا ال live باك l'équipe، رانا هنا في شركة اخينا original. الفيستا هذه دخلت بقوة خاوتي، بقوة. طيبون كالعادة خاوتي، هذه هي هذه هي، قانون قانون الشرع والقانون. بارطاجونا باك ال live l'équipe، ال boxeur، الفيستا، ال gilet، حاجة ما شاء الله. كاينه سلعه كاينه خاوتي كاينه. بارطاجونا باك ال live l'équipe. على راسها كاع بالزيادة. بارطاجونا باك ال live l'équipe. لا لا لا، بارطاجونا باك ال live l'équipe. كريم كريم دخل خمسة، زيد دخل خمسة زيد. بارطاجونا ال live باك l'équipe. توصيل كاين صح، الساعة تاع promotion ما فيهاش توصيل خاوتي. ال gilet حاجة شابه ما شاء الله. هاي ال gilet خاوتي راهي 300 XL XL، ال vert فيها L باك، L تاعها لباس، L تاعها لباس. الله يبارك فيك يا قيل العالمية خويا، بارك الله فيك. فاه فيها double، فيها double، فيها والله ما على بالي، انا ليست قدامي درت بها ال live. بارطاجونا ال live باك l'équipe، طيبون بقوة ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله طلعوا معنا في ال live l'équipe. doudoune 350 وال gilet 300 خاوتي، حاجة شابه ما شاء الله. gilet يا gilet doudoune بالقلمونه تاعها، عندنا في ال vert وعندنا في ال noir. هاي خاوتي doudoune كيف تجي من الرجال، هاي خاوتي doudoune كيف تجي، حاجة شابه ما شاء الله. هاو حبيبنا هنا كيف جاتو ال doudoune. بارطاجونا live. هاي خاوتي في ال M، قعدوا كيما هكاك نقبض غير هنا برك. هاي خاوتي gilet ما شاء الله، هذه راهي 300، راهي 300. انا درت ال live بال L، اللي درت بها ال live انا بال L، لا بال L. بارطاجونا صح حنو لاباس، طلعنا معك. ابعث لي حمودي، ابعث لي حمودي، ابعث ابعث حمودي. كيفاش تطلع؟ مازال واش راهو؟ ها هو اخ original شي اخينا. يبعث حمودي. والله نسميها. كاين gilet، كاين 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 ال gilet في رويبه. ال compte تاع ايمن، ابعث لي في ال compte تاع ايمن، ابعث لي. فيها حتى ال double XL، تبعني يا اخي المريحة. قال لي بال compte تاع ايمن، بصح ما بعثليش ايمن، وين يبعث هنا؟ اصبر نحوسه. ابعث ماكسيفتيوك حمودي، ابعث. ما كاش، ما بعثش. ايه ابعث لي بال compte تاع ايمن، ما بعثليش. بارطاجونا باك ال live l'équipe. رانا هنا في البليده promotion عالمية، راهي في les 5 magasins تاع في les 4 دويره، عندهم ما عندهمش؟ دويره بوزريعه رويبه القبة ودويره، كاع les magasins خاوتي. ال compte تاع ايمن، ايه حمودي ابعث لي بال compte تاعو. قلب قلب قلب، هم كاع فما. هاي gilet خاوتي، هاي gilet ما شاء الله. اروح خويا والله ما نكذب عليك، انت وزهرك كلها وزهرو. طيبون كالعادة بقوة خوتي. هذه هي، هاي هاي gilet ما شاء الله خوتي، gilet قوة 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 خوتي. مرحبا بكم في البليده، promotion عالمية خوتي، الطيبون كالعادة. بارطاجونا غير live l'équipe. بعث لي حمودي بتاع، الله يبارك يبارك فيك. طيبون بقوة خوتي كالعادة، دائما طيبون خوتي. كريم زيد دخل، زيد دخل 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 دخل، خلي طيبهم، خليهم يدخلوا. ادخل ادخل حبيبي، ادخل ادخل. بارطاجونا باك ال live l'équipe. فيستان 350، gilet 300، كاين بوكسر، كاين تقاشر. طيبون مرحبا بكم. يقين كاين gilet في شباب، gilet شابه دايرة حاله حبيبي 300 gilet، فيستان 350. كريم فوت فوت فوت، ادخل حبيبي ادخل ادخل. 350 350 gilet doudoune، حاجة ما شاء الله في الزهرة، حاجة ما شاء الله. gilet 300,000، حاجة ما شاء الله. فيه يقين توج خير، ربي يحفظك. الله يحفظك حبيبي. علاه تصور في الناس، تصور سرتك. فيها الاس فيها. بارطاجونا باك ال live l'équipe، بارطاجونا ال live l'équipe. وعليكم السلام حبيبي. علاه تصور في الناس، هذا امر يخصنا نحن. يوسف سعيدي، هذا امر لا يعنيك، فهمت يوسف؟ انت هذا امر ما يخصنا احنا برك، يخص الشركة. قال لي علاش تصور في الناس؟ والناس les clients تاعنا، وراه المشكل، وراه المشكل. les clients تاعنا ومرحبا بهم وطيبون وكذا. بارطاجونا باك ال live l'équipe. هذه طلعت على la gare في البليده، كاين في رويبه، كاين في بوزريعه، وكاين في القبة. خلي طيبون يدخلوا. كريم دخل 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 طيبون. محمد وحيد اقعد اقعد في ال clinique وقول لي شاك مخلي لي. ارواح خاوتك انا كاع يستناو. ارواح ارواح حبيبي ارواح. خاوتي gilet ما شاء الله، gilet ما شاء الله. لا لا يقين هذه رويبه انا نخدم هذه في وهران، وين في القبة؟ في لابروفال حبيبي. ان شاء الله حبيبي. ارواح برك ارواح برك. بارطاجونا live l'équipe. هيا l'équipe لحقوها الألف، لحقوها لنا الألف. البوكسور ما شاء الله، الفيستا 350، ال gilet 300. بارطاجونا l'équipe. grosse H هذيك عاود دخلت. طيبون سامحوا لي شو نفوت. طيبون بقوة كالعادة في البليده خاوتي. ال gilet الفيستا تاع 880 في ال grosse H dégradé. اسمح لي شو نفوت. ما تجي مخلطه والله ما بالي واش فيها، مش فيهاش كاع. يا حبيبي هذه عاود دخلت ال vert، دخلت ال bleu، ودخلت ال gris تاعها خاوتي. دخلت كاع les tailles فيها، من ال S حتى لل double XL. هذه راهي 880 في les cinq magasins تاعنا. بارطاجونا باك ال live l'équipe. وال gilet 300 gilet. شكون راه في رويبه؟ ما فهمش تحوس شكون في رويبه. وفما الخدام تاع رويبه شكون؟ عبدو. بارطاجونا باك ال live l'équipe. طيبون كالعادة بقوة في البليده. مرحبا بكم خاوتي. هاي الفيستا خاوتي، هاي الفيستا، هاي الفيستا ب 300، هاي الفيستا طيبون 350 الفيستا خاوتي. هاي الفيستا 350، 350 الفيستا، ال gilet 300. بارطاجونا باك ال live l'équipe. بارطاجونا غير باك ال live l'équipe. ها السلعة كي دايرة خاوتي. مرحبا بكم هنا في البليده خاوتي، promotion عالمية، طيبون بقوة كالعادة. بارطاجونا باك ال live l'équipe. مرحبا بكم. راكم 700 يقين. شكون عبدو في القبة؟ كاين طيبون، كاينه في القبة وفي رويبه وفي بوزريعه وفي البليده وفي دويره، في les 5 magasins تاعنا. كاينه ال gilet وكاينه ال doudoune وكاين البوكسور وكاين التقاشر. بارطاجونا باك ال live l'équipe. الله يهديك خويا يقين، راني غير نسقسي فيك، راك تهضر معايا بقى. لا لا jamais jamais، ما فهمتكش. فما عبدو، انا عم بالي كاش واحد يخدم في عم بالي كاش واحد يخدم في رويبه راه يدير لي هكا. كيما البارح كنت نقول لهم انا هذه البليده ولا رويبه. لا لا كي راك اليوم ما كاينش مشكل حبيبي. عم بالي واحد من جماعتنا تاع رويبه. البارح انا كنت نهبل فيهم، كانوا دايرين live في رويبه وانا نكومونتي نقول لهم وراه يقين. بارطاجونا باك live l'équipe. ما كاينش مشكل خويا محمد، تلقى فما زكي وتلقى فما عبدو ومرحبا بك. بارطاجونا باك live l'équipe. طريق la gare عند فندق الانصار. بارطاجونا باك live l'équipe. روح حنوني، روح حنوني، لو تهلا فيك عبدو عيط لي. محمد مرحبا بك حبيبي الغالي. محمد مرحبا بك يا اخو، روح وتسمح عنا حبيبي، ربي يعاونك. الله يحفظك محمد، الله يحفظك حبيبي ومرحبا بك محمد، انت اخويا وحبيبي. روح عند عبدو وزكي قلشوك. بارطاجونا باك live l'équipe. دور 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 دور، روح روح روح. بارطاجونا باك live l'équipe. رانا هنا في البليده، طيبون كالعادة خاوتي بقوة، toujours طيبون دائما كالعادة خاوتي. شرفونا بحضوركم. رانا هنا في ال magasin تاع البليده. كاش ما كاين taille كبيرة حبيبي؟ الا كيما انا كاين عندنا الصوالح فيهم grande taille، عندنا صوالح ما فيهمش. طيبون كل عادة بقوه. شرفونا بحضوركم خاوتي، رانا هنا في ال magasin تاع بليده. ان شاء الله مومو مومو ان شاء الله، الله يبارك يبارك فيا ماتي خاوتي. خاوتي ما شاء الله طيبون، بارك الله فيكم خاوتي كالعادة طيبون دائما في البليده بقوة بقوة. قال اخي حنوني بقوة بقوة بقوة، طيبون بقوة، ربي يحفظهم خاوتي بارك الله فيهم. خاوتي نكوبوكم ال live. اخينا راه في القبة اي عند في la caisse. خاوتي نكوبوكم ال live. اسمع لي شوف، خليني نشوفوت. سمحوا لي طيبون، سمحوا لي ربي يحفظكم. وين في البليده؟ هاي بليده، هاي حبيبي تجي طالع من la gare، هاي تجي طالع من la gare، تجي منا تجوز منا، ها هو l'hôtel انصار، هنا l'hôtel انصار، هاي هو المحل تاع شركة اخينا original. طيبون كالعادة بقوه، شرفونا بحضوركم خاوتي. نكوبوكم ال live، نخلو اخينا ديكم live. تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.